شوف، هي معادلة بسيطة وما فماش ما اسهل منها. فما شكون يحب يعمل قدر للراب، وفما شكون يحب يعمل قدر بالراب. شوف، الراب ومشاكله وخبابله ما تتفضش بالعرك والمشاكل والتلاطيخ كل ولاد صغار قدام العباد، تتفض بورقه وستيلو واستوديو، واللي يربح صح عليه. تحب تكلاشي كلاشي خويا، حقك حقك. ال clash ça fait partie بال culture نتاع الراب. عندك خويا في قلمك كلاشي حتى ايمينام كان تحب. بالنسبة لي انا نقف معاك خويا، مادامك تونسي ولد بلادي نقف معاك، اما t'assumes صديقي في الاخر، ومش تخسر ال beef تولي تدور حكايات اخرى صاحبي. مش على خاطر مريولك تكبس شوية على ال biceps باش تولي تدور لنا مجرم وحومتي وحومتك واعطيني l'adresse راني جايك للدار، والاخر قال لك نكريو صاله باش نعملو combat. non، c'est pas ça صاحبي، ماهوش هكا الراب، ماهوش هكا صاحبي. سيبونا يا معلم، رابيرات تونس الكل تحطت في الحنديره ومنعوتين بالصبع، ولينا اللي في الحبس في الحبس، واللي في ال civil يحبوا يكمصوا له ويدخلوه للحبس، واللي بطل بطل، ورابيرات تونس الكل محطوطة في خانه اليك. يفك علينا معلم، فضحتونا راكم بالتيش نتاع الصغر نتاعكم. وانت يا سكارة ارزن عايش وخي، ارزن ولد عمي، راك ماكش صغير. الموضوع نتاع الاولاد الاخرين تتفض ومشى وما صدق الرب يتفض كيما هو كيك. سايب علينا صاحبي.